بخير. انا ندوز كارتي القلوبي واخا هذا البنات غزال غير 7500. شوفوا على كلو فيه 3 البنات 750 اورو. الطوب ديال الكلو البنات. كاين هذا رائع حتى هو زوين البنات. كاين هذا ما شاء الله. هذا البنات كيدير 6500 درهم. شوفوا هذا عاود البنات كيفاش داير. شوفوا حتى هذا رائع البنات. كلو فيه 3 6500. فنين البنات 650 اورو كيدير هذا. شوفوا هذا مسيرتي البنات. حتى هذا فيه هنا واحد الحجرات رقيق كده البنات. وهنايا 650 اورو. 650 اورو كيدير هذا. 650 اورو البنات. اللي بغاتو ديروا السكرين وتواصل معنا السير واتساب ومرحبا 6500 درهم. 650 اورو هذا. ما جبتوش اختي خديجه خليتو في المحل. لا ما جبتش المشاربيلي ولا ما جبتوش خليتو في المحل. هذا فن البنات 6500. الله يحفظك اختي سعيده. هذا 650 اورو. شوفوا عاود هذا يا البنات. شوفوا هذا غزال. شوفوا البنات هذا كي داير رائع 7000 البنات و500. شوفوا البنات. شوفوا هذا عاود على كلو خطير 7500 البنات. شوفوا هذا كيفاش داير. شوف البنات هذا التوصيل بالمجان كنبيعو دار 18 كاره. هذا البنات طوب. شوفوا هذا كيفاش داير 7000 او. هذا البنات غزال البنات. غزال هذا كما قلت لكم نشوف الثمن ديالو. البنات اللي بغاتو دير له سكرين وتواصل معنا السير واتساب ومرحبا 6500 البنات. هذا وهذا البنات 6500. شوفوا على كلوات البنات طوب ديال لي بغاس لي ديكلو كيحمقوا ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا البنات التشكيله ديال هاد التشكيله هذه خطيره الصراحه. هذا البنات هادو 6500 اللي في هذا الراس ديال الكلو 130 وهذا البنات 150 الف ريال. شوفوا هذا الكلو. شوفوا هذا رائع. شوفوا حتى الذهب ديالو داخل كيداير. هذا 750 اورو 150 الف ريال. وهنا البنات فيه لي كارتي. ها هو هنا فيه لي كارتي البنات. ها هو عامر هنا بلي كارتي. هنا العامر وفيه الديزاين حجرات. هذا 7500 750 اورو. فن قدامت 5 سنتيم. وهادو 130 البنات. تشكيله هادو ديال لي كلو. ها هما جبنا لكم الطوب ديال لي كلو 6500 7500 درهم. 7500 البنات. 6500 هادو اللي بغاو البنات يتواصل معنا البنات. خلاص هذا طوب ديال طوب 9500 البنات. وهذا يا سيدي مولاي الغزال حتى هذا رائع البنات. رائع البنات. 8000 درهم جبنا لكم التشكيله ديال لي كلوات البنات. الخطر ديال لي كلو. وهذا البنات 8000 درهم اللي داها شويه عامره شويه. 8000 درهم حتى هذا البنات. 800 اورو حتى هذا 800 اورو. المهم البنات فنين ورائعين ورائعين. فنين وغزالين فنين. هادو اللي بغاتهم البنات ديرهم سكرين وتواصل معنا السير واتساب ومرحبا والف مرحبا البنات. هادو اللي بغاتهم دير لهم سكرين وتواصل معنا البنات. شوفوا على كلوات خطير 130 6500 7500 البنات. وهذا ديال البنانه والكلو هذا كيدير البنات. هذا غزال 7500 وهذا 9500 درهم. واني طوب ديال طوب البنات. وهذا 8000 درهم. المهم تشكيله جبنا لكم الطوب اليوم. كنت الصراحه بغيت اللايف تاعي اليوم طوب ديال اللايف ساعه. دوماج اللايف الاول تقطع لنا الثاني تقطع لنا الثالث. ما عندنا ما نديرو الحمد لله. جواد القطر ديال لي كلو. اختي فتيحه العالمي فين اللي بغيتي اختي بعدا فين اختي اللي بغيتي. هادو كلهم اختي فنين 6 سنتيم. وهذا اختي الديامتر ديالو 6.3. هذا اختي الديامتر ديالو 6.3. هانتوما البنات اللي بغاتو دير له السكرين وتدخل عندي سير واتساب. هما هادو اللي بغاتهم مرحبا والف مرحبا. شوفوا البنات التشكيله الصراحه ديال لي كلو طوب ديال لي كلو. واحد هو فيه كلو وفيه 3. البنات غزال وكلو بنات ثقيل. كاين اختي فاتي هاد راه ثقيله. اختي فاتي هاد راه ثقيله. اختي راه ثقيله. هاد راه 190 الف ريال. وان راه الروعه اختي لابسه واحد الا كيحمق غزال. المهم البنات اللي بغات هادو دير لهم السكرين وتدخل عندنا السير واتساب ومرحبا والف مرحبا البنات. كاين هاد القلوي البنات. كاين هاد القلوي خطير. كاين هاد القلوي البنات. هذا كاين رائع البنات. هذا باش ندوز الاخت خاتم القلوي البنات. كاين هذا رائع البنات. كيدير هذا 6000 درهم 600 اورو 6000 درهم. شوفوا البنات على قلوي 6000 ديامتر ديالو 6000 درهم البنات. واللي ما شافت البنات شي حاجه تعاود اللايف من الاول ومرحبا. هذا البنات 6000 درهم 600 اورو. 6000 درهم البنات. 600 الاورو كيدير هذا 120 الف ريال. طوب ديال القلوي البنات خطير. 6000 درهم 600 اورو كيدير هذا 6000 درهم البنات. كاين هادو حتى هما هميزات البنات. كاين حتى هادو هميزات
هادو البنات فنين ورائعين، البنات غزالين هادو. هما البنات فنين، ندوز لكم هادو فنين وزوينين هادو. هما البنات هادو فيهم 13 غرام و30 السوم 420 درهم 5600 درهم البنات. 5600 درهم السوم 420 درهم جوج براسيات د البنانه. هما فنين البنات 5600 درهم البنات. 112000 ريال السوم 420 درهم. انا بغيت 6.5. فاتحه اختي هذا غنشوف ما شفتش المسطره فاتحه. المهم خذي نمرتي تواصلي معايا في الصباح ان شاء الله اختي، ان شاء الله تواصلي معايا في الصباح ان شاء الله، تواصلي معايا ونشوف القياس اختي ماشي مشكل. البنات كما قلت لكم هادو فنين 5600 درهم. 5600 درهم البنات. اللي بغاتو دير له السكرين ودخل عندي سير واتساب. فنين البنات هادو 5600 مسوم 420 درهم البنات. وسمحوا لنا لا كونيكسيون تقطعت لنا تخوازيام فوا، سمحوا لينا. هادو فنين البنات والخير فيما اختاره الله ماشي مشكل. 5600 البنات 560 اورو مهميزه سوم 420 درهم. سوم 420 درهم البنات. 5600 درهم. جوج ديال البنان البنات مهميزه البنات 5600 درهم. 560 الاورو 112000 ريال. جوج براسيات د البنانه 420 درهم للغرام البنات. كاينه حتى هذه البنات هي رائعه البنات 10.4 سوم 420 درهم البنات. 4400 درهم. 4400 درهم البنات. 4400 درهم حتى هذه البنات غير 4400 درهم. 4400 درهم 88000 ريال. الله يحفظك اختي بشرى. 4400 هذه كدير حتى هي البنات 88000 ريال. السوم 420 درهم الغرام البنات. كاينه هاد لاكوغميت حتى هي د البنانه البنات زوينه ورائعه البنات. هذه البنات فنه كدير البنات 5000 درهم ديال غافينيتي. 5000 درهم 500 اورو. هذه 500 اورو ديال رافينيتي البنات. 5000 درهم ان شاء الله. اختي فاتحه عالمي صافي دخلي واتساب ونتواصل معاك. هذه البنات ديال رافينيتي 5000 درهم 500 اورو كدير هذه 5000 درهم البنات. 500 اورو كدير هذه 5000 درهم 500 اورو. 500 اورو كدير هذه 5000 درهم. هذه 5000 درهم 500 اورو كدير هذه فنه ورائعه البنات. 5000 درهم 500 اورو ديال رافينيتي كدير 100000 ريال البنات. كاين عاود هذه حتى هي زوينه البنانه حتى هي زوينه البنات. هذه رائعه واللي بغات البنات ديال السكرين تدخل لي الواتساب 5000. وها هي البنات 5300 درهم حتى هذه البنات. 530 اورو هذه 106. وهذه البنات 5000 درهم وهذه 106000 ريال. هانتوما البنات هادو ديال غافينيتي البنات هادي كدير 5000 درهم وهادي 5300 درهم. هادي 100 وهادي 16000 ريال البنات. هادو اللي بغاتهم دير لهم السكرين او مرحبا البنات. كاينه هادي البنات غزاله البنات ديال الرافينيتي هي الاكس رافينيتي حتى هادي البنات زوينه ورائعه البنات. اللي بغاتها مرحبا والف مرحبا البنات. كدير هادي ها هي كدير غير 3200 درهم. 3200 درهم البنات. هادي غزاله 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 غزاله. هادي فنه ورائعه البنات. مرحبا اختي فاتي مرحبا. السلعه راه ماشي بحال اختي راه كل واحد الذوق ديالو. مرحبا والف مرحبا بك اختي. تصافي مع خوك مرحبا الف مرحبا البنات. هذه فنه ورائعه البنات كدير 3300 درهم ديال الاكس. 330 اورو 66000 ريال. 66000 ريال البنات كدير 3366 ريال. اختي قالت لي عاودنا الرادكو هي هما اختي لي غادكو. هما اختي لي غادكو كاين 80 اختي كاين 90 كاينه 100. هذيك الغليظه اختي 100 كاين 90 86 76. هما الرادكو هما عاد جاو اليوم اختي. اللي بغات الرادكو دخل اختي عندي السير واتساب الرادكو راه موجود. رادكو البنات الرادكو راه موجود. اللي بغاتو ديروا السكرين ودخل عندي السير واتساب او مرحبا والف مرحبا البنات. كاين هاد الحلقات ديال لويزا البنات 1500 درهم 150 اورو. 30000 ريال البنات. هادو 30000 ريال 150 اورو البنات. كاع عندنا التوصيل بالمجان. عندنا الذهب 18 كاره اللي كيبيعوا جميع الذهبيه. لافونتاج البنات اللي كاين هو بيجوتري مع مدامي كيجيب لكم طوب مختلف على الذهبيه الاخرين. كنجيب لكم حاجه اللي ما مجلخاش وما مطلياش. هذا البنات 1500 درهم. 1500 درهم البنات. اللي ما تصوريش نكمل ان شاء الله اللايف ونتواصل معكم لحقاش كيمشي لي اللايف صافي البنات. الله يحفظك اختي جاهز شكرا. الله يحفظك اختي لا يخدك الله يبارك فيك. هادو فنين البنات 1500 درهم 150 اورو. الرادكو بسمه امال 420 درهم 420 درهم للغرام. هادو البنات 150 الاورو 1500 درهم 30000 ريال البنات. اللي بغاتهم مرحبا والف مرحبا البنات. كاينه هاد لاكوغميتا البنات كدير 1500 درهم. 1500 درهم 30000 ريال. امين اختي جينان امين امين امين. الله يبعد علينا وعليكم شر الخلق.
هادو 30,000 ريال البنات غورميطا، 30,000 ريال 150 اورو البنات، كدير 150 اورو. هادي 30,000 ريال، هادي 30,000 ريال اللي بغاتها مرحبا والف مرحبا البنات. الحلقات ديال حريم السلطان هادو فنين البنات حتى هما زوينين البنات، اللي بغاتهم ديرهم سكرين او مرحبا. هادو البنات 2500 درهم، 50,000 ريال. هادو البنات كيديروا 50,000 ريال. حلقه ديال حريم السلطان 250 اورو. اختي دوماج ما كنصيفطوش اختي، كنديروا لا ليفريزون غير في المغرب اختي. مرحبا فاتين. فاتين صافي اختي، دخلي الواتساب نخليهم لك اختي. دخلي اختي عندي الواتساب، صيفطي الكنيه والسميه والتليفون ونصيفطهم لك اختي غدا ان شاء الله باذن الله. هما اختي مرحبا الف مرحبا. 30,000 ريال البنات هادو 250 اورو، 50,000 ريال. هادو البنات حريم السلطان 250 اورو، 50,000 ريال اللي بغاتهم البنات. الله يحفظك اختي مريم، شكرا اللهم يسر، شكرا. البنات هادو فنين ورائعين، رائعين البنات هادو فنين والجمال غزالين البنات، كيديروا 30,000 ريال. الله يحفظك اختي الماس قمر، شكرا شكرا. لا اختي اختي ما كنديروش لا ليفريزون اوروبا، دوماج كابا دابا كلشي مسدود. 250 اورو البنات، 50,000 ريال. حلقات ديال حريم السلطان 2500 درهم، 30,000 ريال البنات. كاين هاد البوندونتيف ديال القلوي البنات زوينه غزاله القلوي البنات، كدير 1200 درهم، 24,000 ريال. 120 اورو البنات، 120 اورو كدير بوندونتيف غزاله البنات، 120 اورو كدير هادي 24,000 ريال. هيا البنات 24,000 ريال، 120 اورو كدير هادي 120 اورو غزاله البنات غزاله. صافي اختي اللي بغات الحلقه دخلي الواتساب ما كاين حتى مشكل. 120 اورو كدير هادي 24,000 ريال البنات اللي بغات دير السكرين البنات. كاين هذا غزاله البنات، كاين هذا بلا باك ديالو، كاين هذا فن البنات رائع البنات. هاد لاكام زوينه البنات، رائع البنات. كيدير هذا 6000 درهم، 6000 درهم البنات. فن البنات ديال فان كليف 600 اورو البنات، كيدير 6000 درهم، 600 اورو، 120,000 ريال. هذا البنات كيدير 120,000 ريال البنات، 600 اورو كيدير 120,000 ريال، 120,000 ريال كيدير هذا البنات. هذا 120 البنات، 600 اورو اللي بغاتو البنات غزال وصحيح وعملي البنات وفن ورائع البنات اللي بغاتو مرحبا والف الف مرحبا. اختي وفاء بغيت حلقات دايرين ومبرومين كبار. اختي اندريا واخا اختي شوفي دابا نجيبهم لك انا غدا ان شاء الله. الا ما لقيتوش المحل غنجيبهم لك السبت ان شاء الله، غيكونوا ان شاء الله عندي السبت اختي ان شاء الله. غتجيني سلعه اخرى ونخليها لك. لا الا اختي دوماج كنديروا اختي لا ليفريزون غير في المغرب، والله اختي لا كنديروا لا ليفريزون غير في المغرب. الا عندك اختي لا فامي ديالك نتواصل معاك ان شاء الله نصيفطهم لا فامي ديالك في المغرب. هادو البنات كيديروا فنين 6000 درهم، 600 اورو. 6000 درهم البنات براسلي وخاتم فان كليف 6000 درهم، 600 اورو، 120,000 ريال كيديروا هادو البنات. ما تنساوليش هذه 400 اورو، هذه 400 اورو. خميسه رائعه يا البنات غزاله. وديروا جيم البنات، ديروا جيم الله يعافاكم، ديروا جيم. هذه كيما قلت لكم البنات زوينه وفنه البنات، هذه رائعه رائعه. كدير هي البنات 4000 درهم، 400 اورو كدير هذه 400 اورو البنات. هذه 400 اورو اللي بغات البنات دير السكرين ومرحبا والف مرحبا بالجميع. عندنا التوصيل بالمجان وكنبيعوا الدرب 18 كره اللي كيبيعوا جميع الدايبيه. حاجه وحده البنات تشريوه من المعرفه، كنوصيكم تشريوه من المعرفه ديالكم حقاش الذهب راه فيه وفيه. هذه البنات كدير 4000 درهم، 400 اورو. اللي بغات شي حاجه البنات تواصل معنا سير واتساب او مرحبا البنات. عاود كاينه هذه الكارتي، عاود هذه الكبيره شويه البنات، كاينه هذه زوينه البنات كدير 1,060,000. هذه البنات 1,060,000 ريال البنات. شوفوا دوزتكم هذه، هانتوما البنات كاينه هذه 13 راه الكارتي جات بزاف موجوده. هانتوما البنات كاينه، هانتوما البنات كاين الكارتي هذه 10,000 درهم ديامتر 5.7 زوينه زوينه بزاف. هذه 5.7 10,000 درهم، وهذه 11,000 درهم 1,020,000، وهذه البنات 13,000 درهم العريضه 1,060,000. هذه البنات هاد شوف البنات المهم هانتوما 13,000 درهم، 1,300 اورو، 1,300 اورو، 1,300 اورو، 1,100 اورو، 1,000 اورو. المهم 3 براسي البنات شريت فنين غزالي. شاديه اختي ما جبتش الخاتم، راه عرفتي بالتلفه راه خرجت، بالتلفه خرجت والله اختي كنا خدامين بالتلفه خرجت. انا نشوف واش ندير لكم غدا اللايف ولا حتى نهار الاربعاء ان شاء الله باذن الله. اما غدا اما الاربعاء غنعلمكم في لاباج ان شاء الله، غنعلمكم غدا الصباح في لاباج ان شاء الله، ماشي مشكل. لحقاش اليوم هاد اللايف لحقاش اليوم مشات لنا الكونيكسيون بزاف ومعليش ماشي مشكل البنات، ماشي مشكل. هانتوما البنات كاين عاود هاد لاباك
كاين هاد لاباكا البنات رائعه البنات. المهم البنات اللي بغات الكارتي، هانتوما البنات اللي بغات الكارتي، هادي مليون، هادي مليون البنات الصغيره مليون، وهادي مليون وعشرين، وهادي مليون وستين الغليظه. هادي 13000 درهم، هادي البنات 11000 درهم، هادي البنات 10000 درهم. هما لي كارتي اليوم جاو على الجدل البنات. المهم اللي بغات هادو مرحبا، الطوب ديال لي كارتي البنات. اللي بغاتهم البنات دير لهم السكرين وتواصل معنا السير واتساب. البنات كاين هذا الخاتم ديال القلوي البنات، هذا زوين ورائع. هذا القلوي السيده الاختي قالت لي القلوي، ها هو اختي القلوي ندوزو لك، ها هو اختي القلوي زوين ورائع اختي، كيدير 36000 ريال. ها هو الخاتم القلوي ديال 200 اورو، دابا اليوم غيب 1800 اورو. ها هو غيب 1800 اورو خاتم القلوي زوين زوين الصراحه، كيجي فن البنات. 1800 اورو كيدير 36000 ريال. 180 الاورو البنات، 36000 ريال كيدير هذا 180 اورو 36000 ريال. اللي بغاتو ها هو ديروا السكرين ودخل عندي سير واتساب. او مرحبا الف مرحبا. هذا غزال البنات 180 اورو 36000 ريال. خاتم القلوه البنات 36000 ريال. البنات كاين هاد لاباك البنات، كاين هاد لاباك ديال نسر البنات كيدير 8000 درهم، كيبقى لكم برومو 7700 درهم. 7700 لاباك توب ديال نسر البنات، 770 اورو رائعه البنات. 7700 درهم، 770 اورو. هذا البنات 770 اورو خاتم خطير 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 خطير. 7700. امين اختي جاش لها اختك، امين امين اختي. السلات البلديه اختي ما زدتهمش والله ما زدتهم، هاد التلفه زدت 7 وجيت. هادو فنينه البنات غزال.